صينية فراخ بالبطاطس ما فيهاش ولا غلطة. أظن المنظر لوحده بيتكلم. جنبها بقى رز بشعرية، جنبها رز في الفرن، جنبها مكرونة بعيش زي ما تحبوا. زي ما انتم شايفين الفراخ مستوية وجوسي وواخدة لون ولا أروع من كده. أنا هنا عملتها جنب رز بشعرية. يلا بينا نشوف اتعملت ازاي. عندي هنا نص فرخة مقطعة الصدر على قطعتين، وده الجناح طبعا، ومقطعة برضو الورك على قطعتين، الدبوسة والجزء التاني بتاع الورك، طبعا مغسولة كويس ومنقوعة وتمام. عندي هنا بطاطستين كبار مقطعاهم شرايح سميكة شوية زي ما انتم شايفين كده، عشان انا هدخلها في نفس سوى الفراخ من البداية. عندي هنا بصلاية كبيرة شوية وطماطماية وفلفل اخضر مقطعهم قطع صغيرة. عندي هنا توابل ملح وفلفل وكمون وبهارات فراخ وبابريكا. وعندي هنا عصير طماطم، جزء منه متسبك يعني كانت تسبيكة طماطم وخففتها بشوية مية. هجيب عندي صينية هتدخل الفرن على طول، السوا بتاعي كله هبدأه من الفرن، مش هدي غلوة على النار فوق ولا حاجة. هننزل بالبطاطس بتاعتنا وبالبصل والفلفل والطماطم، طبعا لو بتحبوها سبايسي ممكن نحط كده قرن فلفل صغير سبايسي. هننزل بالتوابل بتاعتنا كلها. هنبدأ نخلط كده الكلام ده كله مع بعض. هنبدأ نقلب كويس البطاطس مع كل الخضار اللي حطيناه دوت عشان التوابل كلها توصل لهم. من البداية طبعا انا مشغله الفرن بتاعي عشان يبقى سخن. هندعك زي ما قلنا الخضار كله مع التوابل، وهنبدأ ننزل عليه بعد كده بالفراخ بتاعتنا. طبعا انتوا لو عندكم افراد عيلة اكتر هتزودوا طبعا الكمية، لكن هنا احنا يعني نص فرخة كويس علينا، يعني الكمية اللي انتوا تحبوها تقدروا تعملوها. حابين ما تقطعوهاش، حابين تسيبوا الصدر على بعضه والورك على بعضه برضو الحاجات دي ترجع لكم انتوا. هنبدأ بعد كده ننزل بالفراخ، وهنبدأ برضو نحاول ان احنا التتبيلة، ونحاول ان احنا الخضار بتاعنا كله كده يطول الفراخ، وهحطها تحت الجلد بتاعها. طبعا لو عندكم وقت ينفع قوي هنا ان انا اسيبها على وضعها دوت ساعة او نص ساعة، لكن انا صراحة كنت مستعجلة فحطيتها في الفرن على طول. هنبدأ بس نمسج كده قطع الفراخ، او نحاول ان احنا ندخل لهم كل التوابل وكل الخضار بتاعنا يوصل لها كلها. هنزل عندي بعد كده بعصير الطماطم، زي ما قلت لكم هو كان جزء منه متسبك وانا خففته بعد كده بميه. هوصل بس عصير الطماطم كده، هزق القارب عشان العصير يوصل لكل الطماطم او لكل الفراخ بتاعتنا. بعد كده هنزل عندي برشة سكر صغيرة، وهزود عندي حوالي كوباية مية مغلية. زي ما قلنا لان السوا كله عندي هحطه في الفرن من البداية. بعد كده هغطيها بورق فويل، طبعا هو يفضل ان يبقى فيه ورق زبدة الاول بس انا ما كانش عندي صراحة. وبعد كده هنحط عليه ورق الفويل. هندخلها الفرن على الرف اللي تحت. الرف اللي تحت بس، يعني الفرن شغال من تحت بس مفيش شواية. ده منظرها بالظبط بعد ساعة. طبعا الفراخ استوت تماما، بس عشان بقى نديها لون، طبعا الخلطة السحرية بتاعتنا اللي هي معلقة صلصة على معلقة عسل نحل على شوية زيت وملح وفلفل، كنت عملتها معاكم في فيديو لوحدها قبل كده. هنبدأ بقى نمسج او هنبدأ نمسح قطع الفراخ والبطاطس، هنديها كلها كده وش بالصوص اللي احنا عملناه دوت. وهحطها تحت الشواية، هشيل طبعا ورقة الفويل وهقفل الفرن من تحت، ومجرد ان انا هحطها بس تحت الشواية. هنتابعها كل شوية على حسب طبعا درجة حرارة الفرن عندكم او الشواية بتاعتكم هتاخد لون بعد قد ايه، يعني بالكتير قوي من 10 دقايق لربع ساعة. كده عصيناها كلها، وبعد كده هنحطها زي ما قلنا تحت الشواية. وده منظر الصينية بتاعتنا، طبعا عايزة تتاكل كده حاف اساسا لوحدها. وزي ما قلنا انا عملت جنبها رز بشعرية، والفراخ مستوية تماما. وبألف هنا وشفا. يا ريت لو عجبكم الفيديو تشتركوا في قناتي على اليوتيوب وعلى التيك توك، ولايك للصفحة بتاعتي على الفيسبوك.